العربية ضد الحمراء تنهي الأسبوع الأول من التحضيرات وتشرع في التحضيرات في الأسبوع الثاني من التحضيرات. في البداية، كيف تقيم الأسبوع الأول من التحضيرات؟ Bon، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، la semaine الاولى جازت bien. نظن باللي كان عندنا les joueurs ناقصين. درك انا دخلنا في الاسبوع الثاني، l'effectif كامل الحق، بقى لنا un seul joueur ان شاء الله. نظن راك تعرف début تاع ال préparation يجي شوية صعيب par rapport les joueurs كانوا حابسين، كانت شوية fatigue و les courbatures. حنا قلنا لهم على بالنا باللي début راح يجي صعيب. نظن باللي رانا دخلنا في deuxième semaine، ça va، بداو يحكموا رواحهم، تقدر تقول رانا 30 40%. ما تنساش باللي c'est officiel، le championnat le 16. رانا كيما يقول لك نديرو ديما des pieds moins، نكونوا 30 40% de nos moyens. نظن باللي préparateur شكري يدير في خدمة كبيره، même les joueurs قاعدين يريبونديو. على بالنا باللي début تاع ال championnat، même les matchs الاولين راح يطيحوا لنا، يدخلوا في la préparation. donc حنا on va faire le maximum moins نافونسيو شويه. Normalement طلبت من الادارة ندخلوا stage bloqué تاع 10 ايام هنا في عنابه باش ندخلوا ب quotidien، باش comme ça نخرجوا ان شاء الله le 10. تبقى لنا سمانه اخرى ندخلوا microcycle تاع la semaine تاع الماتش ان شاء الله مع سور الغزلان. كنتم كطاقم فني فقط يعني تبحثون عن لقاء ودي نهاية الاسبوع الحالي. Bon، بربي ان شاء الله. Normalement انا شفنا équipe ولا normalement العشية رجعونا la réponse ان شاء الله. ماذا بينا نديروا ال match amical، moins نلعبوا deux fois 40 minutes، نشوفوا à peu près ورانا واصلين. نظن باللي الوقت قصير بزاف، mais لا غالب، on n'a pas le choix، لازم on va faire le maximum باش au moins نافونسيو شوية في la préparation. انتم كطاقم فني فقط مازالوا ما غلقوش القائمة النهائية تاع التعداد؟ لا، تقدر تقول ريكيبيرينا، زاد دخل معنا الحق خروبي، كان غايب، زاد دخل مع ال groupe. نظن بقى لنا un seul poste، بقى نديرو un choix بين deux joueurs. بربي ان شاء الله، كيما يقول لك، منا قبل ندخلوا ال stage bloqué ان شاء الله l'effectif تاع الحمراء 2022 2023 يكون complet ان شاء الله. راك راضي تاع التحضيرات؟ الحمد لله. باش نقول لك اني راضي، مانيش راضي par rapport الوقت، راضي par rapport الخدمه. الحمد لله، même les joueurs ils sont sérieux. هضرنا معاهم، وصلنا لهم ال message، قلنا لهم هذه la préparation هي راح تعقبنا العام كامل، malgré الوقت ما كانش. عرفنا كيف نهضروا معاهم sur le plan mental باش moins بريباريهم à l'aise. بربي ان شاء الله، tout le monde est conscient، on va faire le maximum باش moins نكونوا 40% par rapport le premier match مع سور الغزلان ان شاء الله. حنا كنا حابين نديروه في سريدي parce que درك رانا مربوطين مع الوقت. سريدي فيه des équipes يتليبيرا حتى le 6. حنا كنا حابين ندخلوا le premier، au moins نديرو 8 jours، mais كي تشوف نطلع فوق l'altitude وكذا ما تساعدناش. هضرت مع ال président قبيل، قلت له لازمتني ندير stage هنا في عنابه، كلش قريب لينا، comme ça كيما يقول لك moins نربحوا شوية الوقت من le premier le 10، très bien، يساعدنا في كل، soit في الخدمة soit في الوقت. ان شاء الله، ان شاء الله، كيما يقول لك on va faire le maximum تاعنا باش نعاودو نافونسيو شوية في la préparation، parce que الوقت ما عندناش الوقت بزاف. ال championnat يبدا le 16، حنا on est condamnés باش نساكريفيو ب tous les moyens ان شاء الله. السلام عليكم. على كل حال، كانت الامور سهله، كان الاتصال بي من طرف ادارة حمراء عنابه، عرضوا علي مشروع تكوين الفئات الشبانيه. يعني قنعوني، اقتنعت بالمشروع الرياضي هذا، وان شاء الله نوفق وان شاء الله نوصلوا الى الاهداف المرجوه. اذا الهدف الرئيسي يكمن في تكويننا ل اللاعبين تاع الشبان حمراء عنابه، وخاصة يعني تطوير اللاعبين فرديا وكذلك تحسين اللعب الجماعي للفئات الشبانيه. بطبيعة الحال، الهدف الاول والرئيسي باش نوصل للفريق الاكابر، اللي هو مهما كان هو اهم، والتي من المفروض ان شاء الله تكون عندي نظره ودعم، كذلك راح يكون دعم للطاقم الفني للاكابر. يعني قضية يعني المهام هي مهام تكوينيه، وكذلك يعني نظره وتقديم يعني الدعم والمساعدة لفريق الاكابر، ولما لا ان شاء الله يكون مردود الفريق يتحسن احسن من الموسم الفارط. الفنية لحمراء عنابه الموسم. Bon، السلام عليكم. التحاق تاعي بالعرضه الفنية تاع حمراء عنابه كان باتصال من الادارة وبالتزكيه واتصال من عند المدرب كمال بوعصيده، وصارت المفاوضات والحمد لله كانت اتفاق على باه نبدا ان شاء الله المسيرة تاعي كمدرب في فريق العريق تاع حمراء عنابه ان شاء الله. وكيفاش تشوف التحضيرات تاع حمراء عنابه؟ التحضيرات راهي ماشية ان شاء الله في الطريق الصحيح. راهو درنا السمانه اللي فاتت بدا ال rythme اسمه بالعقل، ودرك الحمد لله راهو النسق تاع الخدمة بدا في تصاعد، وبربي ان شاء الله منا première journée تاع ال championnat ان شاء الله تكون l'équipe واجدة حتى 50 60% بربي ان شاء الله. خصوصا الحراس الثلاثه، يعني بوعزيز يربح يعني صاحب الخبره، استعدتوا العمل شيحي، بالاضافة للحارس الشاب رزاقيه. الحراس الثلاثة راهم قاعدين يخدموا يسمى بكل جهد وبكل باه يكونوا واجدين ان شاء الله لل championnat. احنا ما نوجدوهمش المقابلة الاولى، المقابلة الثانيه، احنا نوجدوهم ان شاء الله تسمى toute la saison. وفيما يخص المستوى تاع الحراس ثلاثه، تسمى بوعزيزي راهو حارس تسمى تاع خبره، وشيحي كيف كيف حارس لي متوسط في العمر وعنده خبره aussi، اللي صعد مع نجم البسباس، وبربي ان شاء الله يقدم لنا اضافه. الحارس مهند شاب اللي طموح وراه قاعد يعمل بكل جد وبكل اجتهاد باه ان شاء الله يكون في مستوى زملائه ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله يا ربي. اليوم رجعت لداري، ما رجعتش كيما نقولوا احنا الفريق حمراء عنابه، هذا بيتي هذا، عاودت رجعت له. الحمد لله ربي وفقنا وين درنا العام اللي فات صعود مع الخروب، و même حتى كيما عيطوا لي المسيرين ولا الطاقم الفني المدرب حمراء عنابه ما ترددتش خلاه، خاطر رجعت لبيتي، والحمد لله يا ربي ان شاء الله نوصلوا l'objectif تاعنا في كيما نقولوا حنايا باريحيه، وربي يوفقنا ان شاء الله في قادم المواعيد ان شاء الله. كيفاش وجدت الاجواء في حمراء عنابه؟ وماذا تقول عن التحضيرات؟ التحضيرات كما نقولوا حنا راهي جارية على قدم وساق كما نقولوا. الحمد لله يا ربي، درك انا قاعدين نتجاوبوا مع ال préparateur physique تاعنا، ان شاء الله نوصلوا نكونوا واجدين ان شاء الله الماتش تاعنا تاع بداية البطوله، ان شاء الله نحققوا نتيجة ايجابية من تما ونروحوا ان شاء الله زاهيين ان شاء الله. تبدلوا 20 مليار، تبدلوا 20 مليار، يخلصوا يخلصوا الشهر و les joueurs ما يخلصوش. مش réfléchi ولا بداو progressivement directement اك professionnel. قداه الوقت هذاك 16 clubs، 16 clubs carrément professionnel، 32 32 au moins division ودير نسبة semi-professionnel تتعقل، ومن بعد 2 3 ans progressivement يتعودوا واحد.